Rock Legion. 27 hearts beat. المحاولة رقم 2 في الموسم الجديد. طبعا قبل لا تبدون يعني كود شباب لا تنسونه، 3 حروف VSL، اول 3 حروف من كل حساباتي في ال social media. استمتعوا في المقطع. الو. Hello. كل تبن. معك مايك. تبي battle pass؟ Battle pass $10. تبي $10؟ اذا فزنا ال game اعطيتك $10. وش السالفة اليوم؟ احد مع مايك؟ هلا؟ اخيرا احد مع مايك. ايوه بس ارجع ال game. لو اسمي سارة كان على طول فكت المايك. الو. هلا. الو. هلا، ليتك ما فكيت المايك. اخبارك؟ عساك طيب؟ قاعد شوارع مصر انت؟ ايه. وش ايه؟ وش قلت انا؟ قلت السلام عليكم، مع السلامة. الو. الو. يا هلا وسهلا، هلا بالمعرق. اي اللي معرق يا شيخ نور. افا والله يا ولد اللي فوق نص ساعة اخش دو عشوائي يا اخي، كل اللي القاهم نفسيات ما عندهم مايكات. الله حبيبي تشرفنا. قاعد ادور احد مع مايك. ابوهم نفسيات ساكتين نصهم. ليش يلعبون دو عشوائي ذولي؟ ما ادري. لا يلعبون لحالهم افضل. ايه اي والله. ابغى اروح ذا البيت يا رب اموت. اتوقع اني بموت. اتوقع انا رحت البيت الازرق، انا اللي بموت قبلك. وش الدور يعني هي؟ لا اشوى لقيت shotgun. انا بموت. يمكن يجيني bot محاطني. احترم تلقى ربي ما تموت وانا حي. كفو والله، خوفي انك زي واحد قبل شوي. لا فوق في واحد فوق البيت ابغى اخش عليه. والله اني تركت ال loot ما لوت، ما عندي شيء. One shot one knock knock يا عمري. في واحد طلق بيت، انا بموت. في bot بروح اربيه واجيب. اسطورتي. والله ما هو bot، تكفى بزعه. وين اللي bot وما ادري ايش. والله طلع شفت بنا جدار يا ويلي. مامي وراك. انا ميت الله يرحمني. اي امزح، ما في طلقة shotgun. هيا ايوه طلقات كفو. 4 اختصار عشق. رمى معك موارد. خليك ملعون، تعرف كيف تصير نكس؟ اول ما يخلصون fight طب خليك نتين. ابو الحظ الاسطوري. اذكر الله يذكرك. ما شاء الله. PlayStation. امزح PC. Keyboard. PC. يا اخوي ما سويتكم شيء الله ياخذكم. يا اخي ليش حظي كذا يا اخي؟ السلام عليكم، مع السلامة. تبي نلعب game ثاني ولا؟ أيوة ارسل لك. ارسل لي. هنا fight. واحد knock بالقنبلة. تعال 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 هنا. عليك انا زينة بس عشان يخافون. هم اثنين زي كذا عرفت؟ امسك. تعال خلينا نلف شوي. Skin Galaxy بالزبالة. ها RPG. اح ملك heal. اعطيت 29 كسرت shield ه. اعطيته بس. يا عمري ما عليك جلد هنا. والله جاني RPG الله يا يمين بالله. قلبي. جبت ال RPG انا زمنت. قنابل. انا بس من تحت الدرج. Okay عشان ما يلوتني. لا انت سلوم. ها؟ ما ادري ايش قلت. اقول لك انت سلوم هذا. لا. كيف لا؟ حسابك لا. هو حسابه فيه شو اسمه بدون X. نفس الصوت كيف؟ اوه لا تموت تكفى. راح. اسطورة. اوه كل واحد في team، حلو. جاني واحد. يا اسطورة. انت تنور. شلون ذا جابني شلون؟ الايم اسطورة. جا خويه فوقك. اسطورة. ما معك موارد. شلت. يا اسطورة، اقسم بالله اسطورة. موارد، رصاص، اي شيء. ما عندي ابني. GG. الاقيه من بعيد. والله ما قصرت. يا ليل ام الشجر. والله علق علي. ابلع. اوه ال head. يلا يعطيك العافية. والله انت اسطورة. والله انت الاسطورة، بس لو فاتح معك بداية كان جاك عرض قوي. لا تموت لا تموت. اسطورة. والله انت الاسطورة. دمت على شيل درعه، شيل درعه. اسطورة. اسطورة. شيل درعه. اسطورة. والله قمت استهتر انا. تعال عندي رضاعات، عندي 4 رضاعات. عندي ما جاني واحد، جاني واحد، جاني واحد. واحد نط. اسطورة. ترى في ناس، في ناس هنا. معك شيل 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 بسرعة بسرعة. جا جا جا. لا خذ خذ كلها. لا لا خلنا. ما عليك ما عليك. خذ. لا خذ. واحد تدمر. اسطورة. احا شلته؟ ايه شلته. اسطورة. خذ هذا ال medkit. Okay. واحد شل درع منهم. يا اخي شل درعه. ما تقدر يا اسطورة. انه في واحد وراي. اي والله عندي. انا ميت ترى. شيل درعه. مدرع مدمج مرة ابيض. وين راح؟ اعطيت 27 مرة لو مرة لو. يمشي الزون الله ياخذ ليسه. ابلع ابلع. انا ميت. في bandage، في medkit. ولا ال zone لازم ادور مقارب. دقيقة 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 جايك جايك. يا رب يمدينا. الحين تبي bandage معاي bandage. معي لا، لا. 8. عطني 3 ولا 4. خل بسوق انا. خلاص. دقيقة ببندج 2 بس. وقف، صوتك مو غريب علي، صوتك كان واحد اعرفه. ها؟ وصلنا. الله، drop drop. هلا. بس بسكر بيجي. ابغى غدرات، ابغى غدرات. علي الام الحالة. zone انتبه. لمسته. zone حرك. انا بروح الدائرة. اعطيته knock. اسطورة. امشي امشي zone، امشي zone، امشي zone. عندك battle pass تقول لي؟ لا ما عندي. اذا فزنا لك battle pass. كذاب. والله اسطورة. ايه بس. لا تموت اكثر. هذا المطوى الكتابي طولوا هي قصيرة. يا اسطورة اسطورة. كم kills؟ انا 11. احس انك كذاب. كذاب في ايش بس؟ على battle pass. هذه تعطيني بحسابي هذاك، حسابي هذاك ما به الا 7 سكنات. هذا حساب اخوك يعني؟ ليه؟ لا والله ما عندنا battle pass. انت وعدتني يمكن يوم الاربعاء ويوم الخميس. حقه؟ عندك 433 مشترك صح؟ 1000. والله والله انك اسطورة، اقسم بالله اسطورة، رب المصحف. يو والله من زمان ما اقسم بالله كان ودي من اول، والله ما قصرت، سهل الطيب، اقسم بالله اني مشتاق من اول اني اشتري battle pass. لا والله انا اقسم بالله استنيك من الظهر، والله العظيم من الظهر الى يمكن الى العصر او المغرب ما لعبت ولا game استناك. اتمنى انكم تشتركون بالقناة وتفعلون الجرس، اتمنى انكم تحطون كوده. وبس هذا كان نهاية المقطع، ان شاء الله المقطع عجبكم، لا تحرمونا من دعمكم واذا عجبكم المقطع عشان اكثر من الدول العشوائي، وبس اشوفكم على خير، سلام.